مدة 15 دقيقة. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ بالعنوان، يعني الإسلام السياسي والدور الجديد للمعارضة، أو الإسلام السياسي في الحكم والدور الجديد للمعارضة. هذا العنوان طبعا فيه بعض المفارقة، ولكنه أقل إحراجا من سؤال طرح علي وطلب مني الإجابة عنه في ندوة في فرنسا، وهي لوفر إسلاميست دان إيتا سيكولير. طلب إلي أن أجيب عن سؤال معناها يعني العرض الإسلامي أو عرض الإسلاميين لدولة علمانية. ربما عندنا احنا نستعمل كلمة دولة مدنية ونستعمل كلمة دولة حديثة، هم كل حال استعملوا هذا التعبير. بالنسبة للإسلام السياسي، ونحن نتحدث على الأقل بالنسبة لحركة النهضة، هي كأني بها في الحكم وفي المعارضة في نفس الوقت، أو لنقل هي حديثة عهد بالتسيير، رغم أن لها خلفية سياسية ولها رصيد وتجربة سياسية طويلة، ولكنها حديثة عهد بالتسيير، وبالتالي تواجه وضعا جديدا. ولكن هذا الوضع الجديد لا يخصها بمفردها، بل يخص البلاد بكاملها. فهي تدعم الشرعية وتساند الحكومة مساندة لا أعتقد بأنها غير مشروطة، بل أعتقد أنها مساندة نقدية، والمساندة النقدية كانت في الماضي هي تقريبا يعني الخط السياسي لبعض أحزاب المعارضة، وإن تحولت مع الوقت إلى مساندة مطلقة أو مساندة غير مشروطة. أخشى أن يؤول الأمر بحركة النهضة أن تساند معناها كل ما تقوم به الحكومة مساندة مطلقة. هناك شيء تشترك فيه النهضة والمعارضة، وهي تصفية بقايا النظام السابق، مع اختلاف أن النهضة وشركائها في السلطة يدافعون عن تنظيم مؤقت للسلطات تعمل ضمنه المعارضة، ولكن علاقتها بهذا التنظيم المؤقت وبالأغلبية الحاكمة علاقة إلى حد ما متوترة. نحن انتقلنا من وضعية كانت فيها المعارضة معدومة أو مهمشة أو لا تقوم بدورها. انتقلنا من معارضة الديكور والواجهات إلى معارضة تريد أن تؤدي دورها كاملا، بل ترفض حتى تقديم التنازلات، وربما أحيانا تقوم بالمعارضة من أجل المعارضة. يعني ينبغي أن ننتقل من معارضة الواجهات، معارضة الديكور، إلى معارضة حقيقية، إلى معارضة قوية، معارضة برامج وبدائل، وليس معارضة من أجل المعارضة. كذلك نحن في وضعية نجد هناك أصناف من المعارضة. هناك المعارضة المنظمة، معارضة الأحزاب السياسية، وهناك معارضة هلامية وهي في شكل مقاومة لكل حكومة مهما كانت أغلبيتها ومهما كانت إيديولوجياتها، إلى حد ما تصدر أحيانا تنبع لأسباب اجتماعية من أعماق المجتمع، أو تنبع من قطاعات معينة هي هدف للإصلاح، مثل القطاع الإعلام أو المنظومة الأمنية أو معناها مجال القضاء والتعليم. فهذه كلها فيها نوع من المقاومة، والمقاومة أيضا لها وجه إيجابي ولها وجه سلبي. فنحن ننتقل أيضا من معارضة الشعارات إلى معارضة البرامج، وهذا هو المطلوب. وإن كان بعض أطراف المعارضة لا تزال نفسها معناها تتهم الحكومة بأنها ليس لها برامج، ولا تقدم مقابل ذلك ولا تقدم معناها برامج، بل هي تكتفي بالشعارات أو تؤدي الدور السالب، ليس الدور الموجب، ليس من له يعني رؤية يقترحها على المجتمع
وفيها معناها برامج تفصيلية لكل معناها المشكلات المجتمع. ما هي الأشياء المتفق حولها؟ هناك اتفاق حول التداول السلمي على السلطة، فالفريق الحاكم هو وصل إلى السلطة بانتخابات، فالإسلاميون أو الإسلام السياسي لم يصل إلى السلطة بالانقلابات أو باستخدام القوة المسلحة أو بطرق معناها فوقية، إنما وصل إلى السلطة عبر الاقتراع المباشر، عبر عبر الصناديق، عبر انتخابات حرة وديمقراطية وشفافة. وهذا بطبيعة الحال يعطي هذه الحكومة شرعية، وفي نفس الوقت يحملها مسؤولية، ويحمل أيضا المعارضة مسؤولية أخلاقية، أنها ينبغي أن تعترف بنتائج الانتخابات وتقر لهذه الحكومة بالشرعية، وتعطيها كذلك فرصة لتنفيذ برامجها التي انتخبت لأجله، وتراقب عملها وترافق هذا العمل. وبدون شك يكون الحساب معناها من جديد هو المؤسسات والصندوق الاقتراع عند الموعد المحدد. ينبغي أن يكون هناك توافق حول المشروع الوطني. بدون توافق لا معنى في الحقيقة لسلطة ولا لمعارضة، بل يمكن أن نجد أنفسنا في عملية استقطاب أو عملية ربما صدام عدمي عبثي لا طائل من وراءه ولا تحتمله البلاد في الظرف الذي تمر به حاليا. ما هي التوافقات الحاصلة لحد الآن؟ لا يمكن أن نقول أن كل شيء، أن مجتمعنا منقسم، وأن ليس هناك شيء متفق عليه، بل المتفق حوله هو أكثر من الأشياء التي حولها اختلاف، ولا بد أن نبني على المتفق حوله. طالما أن المرحلة هي بطبعها مرحلة توافقية، سواء كان مرحلة ما بعد الثورة أو أن الثورة نعلم أن اشترك فيها الجميع، أنها لم تكن إيديولوجية، أنها لم تكن ذات لون واحد، أنها لم تكن خطية، أنها لم يطغى عليها لون فئة أو لون حزب أو لون إيديولوجيا، إنما هي كانت ثورة شعبية نابعة من الأعماق. وبالتالي من حق كل من شارك في الثورة أن يسهم في رسم مستقبل البلاد. قلت هناك توافقات، من بين الأشياء التي حولها توافق، وربما يحصل هذا لأول مرة، وهو تتويج على كل حال لمراحل طويلة من النضال ومراكمة من النضالات والمكتسبات، بما فيها يعني ما حصل من ائتلاف 18 أكتوبر يعني قبل الثورة، وهو ائتلاف مكون من إسلاميين ومن علمانيين ومن أطراف يعني ومن مستقلين وأطراف وطنية. التوافقات الحاصلة لحد الآن، هناك توافق حول الهوية، وكان هناك ثم اختلاف حول ربما التدقيق في تفاصيل مضمون ذلك، أن هويتنا عربية إسلامية، اتفاق حول النظام الديمقراطي، اتفاق حول معناها حماية الحريات، اتفاق حول العدالة الاجتماعية، واتفاق حول الكرامة. وهذا التوافق مهم لأنه نعلم أن مرجعيات السلطة سقطت. مرجعيات السلطة معناها بهروب بن علي وبسقوط النظام سقطت مرجعيات السلطة، لأنه لم يعد تم معناها إلغاء العمل بالدستور، تم حل الحزب الحاكم، تم حل المؤسسات البرلمان وما إلى ذلك، ولم يعد هناك لم يعد يمثل بيان 7 نوفمبر مرجعية، الميثاق الوطني لم يعد يمثل مرجعية، سقطت المرجعيات، وبالتالي احنا الآن بصدد صياغة مرجعيات جديدة، والمرجعيات لا يمكن أن يصوغها طرف بمفرده، طالما نحن سنرسم مرجعيات مرحلة كاملة، ومرجعيات مجتمع، ومرجعيات معناها الدولة. والجهد الفكري والسياسي الذي ينبغي أن تقوم به الأطراف، خاصة الأطراف الأغلبية والأطراف الموجودة في السلطة، وهي مع أن لا يكون هناك تعارض أو تضاد أو معناها بين مرجعية معناها الفريق القائد ومرجعية المجتمع ومرجعية الدولة معناها، وبالتالي لابد معناها أن العمل وفق ما يقتضيه ذلك معناها، حتى من تقديم تنازلات أو توافقات حتى إن كانت صعبة، هذا لابد منه لكي تكون مرجعية السلطة
ومرجعية المشروع الوطني ومرجعية المجتمع، معناها مرجعية مشتركة وتجمع أوسع وفاق ممكن. وبالتالي هذه المسائل الأصل أن لا تحسم بالتصويت، أن لا تحسم ب50% زائد واحد، أو حتى الآن لا تحسم حتى بأغلبية الثلثين. إذا أمكن أن يكون هناك توافق أوسع ما يكون فهذا هو المطلوب. أنا طبعا نقصد الدستور الذي ما نحن الآن بصدد يعني إعداده، وأقصد كذلك المشروع معناها المجتمعي والنظام السياسي، وأقول حتى منوال التنمية. توافقات ينبغي أن تمس كل هذه المستويات، معناها الدستور، نظام سياسي، طبعا عندما نقول الدستور نقول نظام سياسي، والمشروع المجتمعي، والمنوال التنمية أو البرنامج الاقتصادي والاجتماعي. ينبغي أن تكون هناك تباعد معناها كلي حول هذه المسائل. معناها فالمعارضة لا تعني ضرورة أن يكون الخلاف يمس هذا الجذر ويمس هذه الأصول، بل هو يمكن يكون حول التفاصيل، ويكون التداول معناها السلمي على السلطة، وتغير الأغلبية وتغير الأدوار من طرف موجود في الحكم ينتقل للمعارضة، وطرف في المعارضة ينتقل إلى الحكم، معناها مع حصول هذه التوافقات، ويكون الاختلاف حول البرامج التفصيلية. أيضا هناك توافق على ضرورة الإصلاح، ضرورة تصفية معناها يعني إرث الماضي، والقيام بإصلاحات، وإصلاحات تكون عميقة جذرية شاملة ومتدرجة وتمس يعني كل القطاعات. ولهذا لابد من وضع مرجعيات المرحلة وبناء سلطة جديدة على نظام قيم أساسية، منظومة قيم أساسية تضمن الدخول إلى الحداثة السياسية، وتضمن ديمقراطية الدولة وديمقراطية المجتمع. وهنا معناها يعني في رؤيتنا السياسية لا لبس في ذلك، معناها رغم أن حركة النهضة مرجعيتها إسلامية، فإن تعتبر أنها الآن هي في الموقع المناسب مع شركائها ومع كل القوى الوطنية، معناها في أن تتحمل مسؤولياتها لإدخال البلاد الحداثة السياسية ولإقامة دولة حديثة تكون في خدمة معناها الشعب. ويكون هذا كما قلت معناها ليس المطلوب الأسلمة، بل أنا قلت أن هناك توافق حول الهوية، وليست هوية البلاد في خطر، ولا هوية المجتمع في خطر، ولا دين الشعب في خطر. هذا ربما يزال في بعض الأذهان عند بعض هناك خشية، هناك خوف على الإسلام، مثل ما هناك معنى خوف من الإسلام. لكن أنا نقول هذه المخاوف غير مؤسسة، هذه المخاوف غير مبررة، ولابد أن يعني نخفف منها قدر الإمكان، ونخفف من الاحتقان، ونخفف من التجاذب معناها والاستقطاب الإيديولوجي، ونضع نصب أعيننا معناها الهدف الأساسي المركزي معناها وهو أولوية وطنية، أولوية مجتمعنا وشبابنا وأولوية بلادنا، وهي إقامة نظام ديمقراطي، وكذلك يعني إيجاد تعددية حقيقية وتنوع حقيقي في المجتمع، وضمان منح حقوق وحريات الجميع. وبالتالي أنا نقول احنا ننتقل من الدعوة للإصلاح بالأسلمة إلى الدعوة للإصلاح بالديمقراطية. معناها وهذا يعني لا ينبغي أن يكون فيه أي لبس، وينبغي أن يعي الجميع بأن معناها المكسب الذي تحقق بالثورة هو الكرامة والحرية، وأن الحرية معناها تحرير الفضاء العمومي ووضع حد نهائي للإقصاء. فالتونسيون متساويين معناها كمواطنين في الحقوق والواجبات، مهما كان يعني قناعاتهم الفكرية، مهما كان معناها سلوكاتهم الفردية، مهما كان اختياراتهم الشخصية، مهما كان معناها نوعية يعني لباسهم أو معناها أذواقهم. فالفضاء مفتوح للجميع، وهذا مكسب للبلاد، وهو مكسب تاريخي وحضاري. وبهذا نقول أن